يسعد مساكم، يعطيكم العافية. اليوم أنا عند سوزان، لسه بعدني عند سوزان. قعدت ساعة ونص يا جماعة، قعدت ساعة ونص تقول لي، قعدت ساعة ونص تقول لي يلا نروح نشتري كذا، يلا نروح على كذا، يلا نروح نشتري الله يسامحك. وانا اقول وانا اتحجج، راسي بيوجعني. راحت جابت لي، راحت جابت لي ادفل للراس. okay عرفت لك. طيب اعطتني الدواء شربته. بعد شوي يلا نروح المحل كذا نشتري كذا، عندي مغص، كل اتحجج بس ادور حجج، ما بدي اطلع، تعبانة، مش اشتري طلعتي، ما بدي اطلع وبتحجج لها، بتحجج لها. المهم بالاخر بعد ساعة ونص قلت لها okay يلا، ما ضلت تضغط، يلا نروح، يلا نطلع، يلا يلا نطلع، يلا نطلع، يلا نروح نشتري، يلا نروح نشتري. المهم في الاخر طلعت معاها. انا خليني اورجيكم، انا ما يعني عملت المقدمة هاي بعد ما طلعنا لانه راح من بالي عشان زمان بطلت اصور، زمان ما صورت فبضل انسى اعمل. المهم لو تشوفوا شو عملت فيي وين فرتني، شوفوا ايش. انا جيت عند سوزان زي ما قلت لكم صار لي كم يوم عندها، فكل يوم بتطلعني، لازم تتشرى ولازم تطلعني. فمشتري شغلات cute، بدها تعمل اشغال يدوية، مصممة مصمم تعمل اشغال يدوية وتخرب وضع البنك عندها. المهم اشترت هيك شغلات so cute، هاي حبيتها، هاي جاهزة مزينة وجاهزة، جايبة من هاد 1 2 3 4. طلعنا من ال Walmart اللي هناك، قلت لها استني اصور هاي الزاوية عجبتني، عاملين هذا بئر جريدة، استنوا، وهدول هذاك كمان قاعد مش عارفة، هذا واحد واقف. شوفوا هاي الست اللي هي الموضة التاريخية تبع 1800، هذا عامل. سوزان جننتني، بتاخذني من محل لمحل. عجبني هذا انا اي شيء ازرق يما عشقي. رحنا محل، بعد المحل Walmart، وبعد ال Walmart كمان محل. وين راحت سوز؟ I don't know, I don't know. زوز أين أنت يا أختاه؟ حرام عليك، قلتي لي محل واحد، خلص نروح، والله تعبت. أنا بفسحك والله راسي صار، أصلا راسي بيوجعني قبل قلت لك. طب أنا يا هبلة بدل قعدة البيت تعبت والله تعبت. okay بريحك بكاسة شاي. تعبت وظهري صار يوجعني. بس نروح بريحك بكاسة. خلص فرينا 3 محلات، شو بدك أكثر؟ طب اسمعي اسمعي، بدك شاي ولا ما بدك شاي؟ لا مش بس هيك يا جماعة، مش بس بدها تاخذني كمان محل، المحل اللي رايحين له نص ساعة من هون. لا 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 لا، بتحبي الشاي تبعي ولا لا؟ اللي أنا مجهزة. خلص ما انت عملتي لي شاي. شاي جديد. خلينا نروح بحياة سوزان. خلص بتقعدي بالسيارة للختايرة. امبارح طلعتني، وقبل يومين طلعتني، وكل مرة بتتحجج تتحجج بدها تشتري اغراض، هي فعلا بتشتري اغراض، بس شو كل يومين بدها تشتري، كل يوم. امبارح راحت اشترت، واليوم اشترت، وقبل يومين، قبل يومين اشترت، وقبل 3 ايام. طب خلص خليكي بالسيارة. اسمعي اسمعيني، أنا عندي فكرة حلوة. أنت بتقعدي بالسيارة مثل الختاير بتنطريني لما أخلص. بسرعة جنب نطة على السريع، آخذ اللي بدي إياه وأطلع. أنا عارفة وين الغرض اللي بدي إياه، بعرف أي shelf وبعرف أي وين موجود بالضبط، أي زاوية، عرفتي؟ إيش رأيك؟ بسرعة. حطيتي عنوان هداك؟ لا تحطي عنوان بيتك، بيطولنا المشوار. أنا مش عارفة عنوان هداك، قولي لي Eglinton. Eglinton و Actually we've been in the Dollar Tree. We went to Dollar Tree, are you in America? No, because they have stuff that are gonna take the highway. ولسه ماخدتني على محل رابع. I love you so much. هاي جرة أزاز كانت عندها كبيرة، شوف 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 مكبرها. أنا حلو. رشت عليها سبراي عشان تغير لونها. هذا بيج سوزان؟ Yeah. المهم كانت أزاز شفافة مثل جرة ال coffee، مثل ال coffee. هي عملت لها سبراي لونتها عشان بدها تعمل فيها أشياء، شغلات، أشغال يدوية. بتأرجيها النهائي. فهذا كان من آخر محل رحنا له يا سوزان، هذا أعتقد. المهم بتشو بتورجيكم بس تخلصوا. اللي بده يطلب من عندنا انا وصوا وانا بعمل بعملكم shipping وبعملكم كل شيء، بس ال shipping عليكم. عملت لي كاسة شاي. قصدك سوزي عملت، انت سخنتيها. عملت لي كاسة شاي. قعدت لك انا. بعدين زبطنا القعدة، وسوزان جابت بزر وجابت شيبسات وبدها تحط لنا movie، نحضر movie. شو نحط movie؟ مساء الخير، يعطيكم العافية. اليوم أنا ليه هيك؟ بتحضرني يا اختي. ليه هيك؟ مش راضي يفتح اصلا. علق. يلا نحضرك. شاي بمرمية. هلا مرحبا، سوزان زمان كيف ما الحال؟ زمان ما شربت شاي بنعنع. شو رايك بكره تجيبي نعنع تعملي لي شاي؟ اسمع تيتو كيف بتذكر. هلا مرحبا، كيف الحال؟ بقلدك كل ما بيجي على البيت من المدرسة. وريان نفس الشيء. كل ما بفوت على ريان البيت من المدرسة. بقلدني. اسمع، كل ما بفوت على البيت من المدرسة، هلا مرحبا كيف الحال؟ هلا مرحبا. يلا زبطي لنا فيلم وزبطي لنا البزورات والشيبسات. هاي اجت ماشي لحالها وهاي الخشب. تحضريني؟ طب من حدك هون. شو بدك؟ تحضريني؟ انا حدك هون. بحب اشوفك. ليه بتحبي تفضحيني فيديوهاتك؟ انا اشطر من سوزان. انا قلت انا اشطر؟ يعني انه انت ارتب. انا قلت؟ عم بتأرجي كيف انك انت قصيتي. ليه بتحبي تبهدليني؟ show off، show off. المهم النتيجة. show off، بتفاخر بحالي انه انا اشطر منها. بس المهم النتيجة، اجت النتيجة منيحة ولا لا؟ لا، اللي انت عملتيه حلو، عجبني. او لون اللي انت عملتيهم حلوين، اللي هن هدول. اورجيكم هدول اللي هي عملتهم، هي عملتهم هدول. أنا صراحة تعبت خلاص، الساعة 11 بدي أروح أنام. بكرة بصور النهاية. بدي أروح أنام أنا وسوزان. روحي. صفيت بالآخر بساعدها، بحط لها الدبق نزل. طب يلا. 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 بس هيك تعطيها اسرارنا يا نانا. ما بدنا نعطيها اسرارنا. تقريبا هيك رح تكون. لسه مش خالصة بتقول سوزان، بس لسه بدها تعمل شغلات، بس هاي البداية يعني. صح سوز؟ يعني رح يكون شكلها تقريبا هيك بس معاها اضافات. هي عمدا حطت الكاسة عشان تشوفوا حجم كبير الجرة كبيرة. هذا mug كبير هذا. ايش okay. نسوي؟ بدي الزقهن، بعد ما الزقهن بدي احط ثلج. ثلج جبت، شفتي هذا ال powder الابيض. ال powder. رح احطه as ثلج تحت، وبدي اجيب ضوء واحط around هيك، مش على around الشجر، على ال tray. لازم ارفع ال tray، رح احط تحت هيك شيء يعليها شوي. okay. انا وين تلفوني؟ حدا يتصل لي. شفته بس وين؟ طلبت من الاونلاين سنابل، فراح تحط السنابل هون، راح يطلع حلو. بس هذا جاهز خلص هيك. هسه بدها تشتغل على اشي تاني. نقلنا الشغل لهون لانه على الطاولة الشجرات بهدلوا الدنيا. سوزان قالت لي اقعدي وادهني. بس بدي اورجيكم شو جابت كمان جداد غير اللي قبل. هدول اليوم راحت وجابت هدول، جابتهم اليوم. قال يعني عشان تحطهم هون بالعرباية، قال يعني رايح يودي هدايا. خليني أدهن. من زمان لما كانت سوزان ساكنة في شقة، كنا نفرش هيك على الأرض الفرش تبع الطاولة، ونجيب لوحات وألوان وهدول الفراشي ونرسم لوحات. عندي بالبيت لوحتين أنا عمليتهم حلوين، راح أحاول أصور لكم إياهم لما أرجع البيت. ما انت بتسألي. That's not true. You know my mom would هدول اللوحات اللي أنا عملتهم لما سوزان كانت ساكنة في الشقة، كنا نعمل رسم وفنون، نفرش شرشف على الأرض ونحط لوحاتنا وألواننا ونرسم. وهذا سيمبا. حطت ال powder عشان تعمل ثلج. ما بدنا يكون هاي كمان واحدة. Good. هاتي صور، هاتي. لسه بدك تحط هدول هيك. لحظة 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 لحظة. هو أنا عاملة شو اسمه؟ عامله zoom مبينين كبار، بس هن نتوفه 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 نتوفه. شايفين؟ قد اصبعي. يا سوزان شوفي محلاته. الناس اساسا ما بدك تشتغلي. تي رش تي رش تي رش. انا قلت ما بدي اشتغل؟ وين قلت؟ مش قلت لك اجيب لك اشتري لك؟ لا لا لا، ما قلت لك خلينا نشوف كيف تطلع وبعدين نقرر. لا لا لا، ما في تلعبي معي هذا اللعب. قرر تشتري الحين. نجيب وندفع ونحط وبعدين في الاخر ما شو اسمه. لا. wow حلو سوزان، حلو. لسه مش جاهز اعوج، بدنا نعدلها. انا عارفه بس ما لزقناها. الخطوات يعني. يا ما لزقناها، بدنا نلزقها لسه. حلو. بدك تحط الضوء حوالين الشجر؟ يا حطه داير هيك على الجنب. بتروحي. You didn't try my new table. خلص بشتغل عليها هاي بالليل. راح احط هون، راح احط هيك، راح اروح ورا الشجر، بس لسه مش جاهزة، لسه ما لزقناها. يا عيني احلى. wow سوزان ابدعتي. ضوء الضوء. okay اضوي. thank you thank you حبي. خلص لزقتهم وزبطتهم. حلو، لزقتيهم كلهم صح؟ والضوء. كيف الغزال؟ لو انه غزال بني كان بيكون احلى. سوزان بتقول بدها تجيب هون غزال قاعد وهون سانتا كلاوس قدام العرباي واقف. حلو. حلو بجنن. حطيت اجرين، انتبهتي؟ حلو. wow ابدعتي ابدعتي يا اختاه. Gracias. ما حطينا هذا المكتب. اضوي اضوي. شوفي هون يا شهيرة بده يجي سانتا، هون هون سانتا عند العرباي، وهون بده يجي غزال, غزال قاعد زي يمكن هذا. إذا معه ولد. هون غزال قاعد. غزال قاعد مع ابنه، وهون بدي احط كمان كم شجرة. فهمتي؟ هون بده يجي سانتا صغنطوط، هون واقف قال يعني بده يركب العرباية ويودي هدايا. هلا بدي اروح يودي هدايا. قصيت هاي. okay يا جماعة، في وقصيت هاي. اشغال يدوية جديدة. هاي كرتون. okay قصة كرتون وقصة دهنتها. هاي. وهدول دهنتهم سبراي. وهاي الصينية بس كأنها مراية، فقصتها دائرة. صينية هي ايش هي سوزان بيقولوا عنها استعمالها مرة واحدة. بس ما لقيتش مراية دائرة بالشكل اللي أنا بدي إياها، بالحجم اللي أنا بدي إياه، فاضطريت أجيب هاي وأقص أعمل منها مراية. راح تلزقيها؟ إن شاء الله. لسه بدها شغل كتير. أنا امبارح رحت نمت، تعبت بالليل، وسوزان كملت اشتغلت عليها. هاي بتبين مراية، شايفين؟ شايفين؟ لسه فيها. شوف شوف قربي شوف. شنو هي شيء بتبين. لسه في كتير، لسه في كتير. شايفين؟ هدول رح يركبوا، تتذكروا هدول اللي صورتهم؟ هدول رح يركبوا الطبات لسه. اليوم أنا مروحة راجعة البيت، فهي سوزان رح تصور لي وتبعت لي تورجيني باقي سوف أكون المصوراتي. بدك تكملي الباقي كله غزلان صح؟ استني مش ماسكة هاي لأنه ما شفت. هيك شفتي هيك؟ يلا حط هون. خليني أصور التطورات قبل ما أروح. سوزان اعملي ال spin، spin it من تحت، من تحت أحسن، عشان لسه لسه في شغل كتير كمان. هاي النتيجة النهائية، يعني كتير كتير حلوة، عجبتني كتير كتير، اشي بجنن. يقدر يشتري من dollar store كتير شغلات ويعمل أشغال يدوية وتكون فكرة لمشروع. يعني شغلة زي هيك ممكن تنباع ب30 دولار. طبعا سوزان عمليتهم لإلها للبيت لكريسماس جاي، في ناس ممكن تشتري هدول الشغلات لكريسماس، بس ممكن أفكار كتيرة مش بس للكريسماس، ممكن الواحد يعمل شغلات أشغال يدوية تكون فكرة مشروع ويبيع ب30، ب20، 30، 40 دولار شغلات زي هاي. وهون الشجرة زادت لها، هون ضافت لها غزال، يعني صاروا غزلين هون واقفين حد بعض، وهون ضافت في العرباي سانتا كتير صغير، حطته قاعد في العرباي، ولقت هدول الضواو اللي في الشارع، قال يعني انه ضواو. وهدول الشخصيات ما شفتهم غير اسا وانا بسجل في هذا الفيديو. وهذا كان فيديو اليوم، شكرا على المتابعة، سلام.